اهلا اهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ هانيين مهنيين؟ مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم بديتو معكم من الكوزينة، من وسط هاد الروينه اللي كتشوفوا قدامكم، ما خبيت عليكم والو. غادي نصايبوا ان شاء الله الفطور هكا مجموعين. حاولت ندخل هكا الكوزينة بكري، وان شاء الله اي حاجة درتها معكم راه غادي تشوفوها ولا غادي نبارطاجيها معكم من الاول هكا، غير باش نعطيو الافكار لبعضياتنا، لان راه الصراحة الافكار تيساليو وتيجي سبحان الله العظيم داك العيا. شوفوا الروينه كاينه في الكوزينة، هادشي اللي عطا الله. بديت بهاد الكيكه هي الاولى، قلت نحيدها عليا باش تبرد، لانني باغا ندير فيها طبقات وغيخصني زعما غتاخد ليا شوية ديال الوقت. داكشي علاش قلت اول حاجة نحيدها عليا هي الاولى، نديرها في الفران طيب باش هكا نتهنى وندوز نصايب حاجة اخرى. وهانتوما معايا حتى النهاية. البنات غادي تسولوني على المقادير ديال هاد الكيكه. درت فيها جوج ديال البيضات، نص كاس ديال الزيت، نص كاس ديال الحليب، جوج معالق ديال السكر. ما بغيتش نكثر الحلاوة لانني غندير فوقها الكريمة. كاس ديال الطحين، جوج معالق ديال الكاكاو، sachet ديال الخميره ديال الحلويات، وقطرات ديال الخل. هانتوما راه غيبان لكم نيت داكشي باش خدمت. باقي هنا هو ال force، ها هو الحليب، ها هو الكاكاو، مع كنصور الوصفة في على حساب انستغرام، والخل كي قلت لكم. صافي خلطت كلشي هكا غير بال fouet ديال اليد، ودهنت هاد ال moule بالزبده. ديروا اي moule كتفضلوه، ودخلتها للفران، شعلت عليها غير من التحت. اكيد الطريقة ديال كل وحده وفرانها، الطريقة باش كنطيبوا الكيكه عادي. ودابا هاني خرجتها من الفران، غادي نخليها حتى تبرد تماما باش ندوز نسقيها ونكمل ليها باقي المراحل. وصافي هنايا راه دخلت للكوزينه، يعني غندير كلشي بما فيها. غندير الماكينة د الحوايج الدور، عندي شي حويجات هنا خصهم يتصبنوا، عندي جوج تصبينات. التصبينه الاولى ها هي تصبنات، غنحيدها وندير التصبينه الثانية. المهم يدينا هنا ويدينا هنا باش الشغل هكا ما يغلبناش ونحيدو علينا كلشي. واخا كاينه شتيوه بيني وبينكم، الحوايج اللي تصبنوا وتنشروا كيبقاو في السطح، لان تبارك الله ما شاء الله ما كينشفوش. حتى وليت صراحة كنقول كندم علاش كنطلعهم وننشرهم، كيزيدوا غير يفزقوا ما فيهم ما تهبطي. فصافي هادشي اللي كاين. حيدت الدورة الاولى، ما درتش لهم صراحة بزاف حيت ما موسخينش، ما فيهمش الطبايع. وغادي ندير هاد الدورة الثانية اللي فيها غير هكا مينطات. وصافي هنا دزت باش نمسح هاد الطبيله. هاد الطبيله هي اللي كنجلسو كناكلو عليها، سواء في زعما الايام العادية ولا هكا في رمضان، لانها قريبه للكوزينه هكا كتسهل عليا الخدمة انني كتكون قريبه، وفي نفس الوقت هكا فيها الكراسة مريحه. وحتى déjà في الصالون ما عنديش طبله، هذيك اللي كانت عندي حيدتها صراحة لانها ما بقاتش لايقة ليا. فصافي دوزت على الطبلة هكا حيت فيها الزجاج، ضروري من المسيح وقت ما بغينا نجلسو ناكلو فيها خصني نمسحها ونرجع ليها هاد les assiettes هادو اللي كنت حيدتهم في الوقيته ديال السحور، ما كناش استعملناهم. فهاد الشيء اللي كاين. حاولت هكا ندوز غير تدويزه خفيفة ظريفة. صراحة الدار ما كتكونش عندي فيها الروينه بحال الكوزينة، surtout في رمضان راكم عارفين بزاف الوقت كندوزوه في الكوزينة، كتكون روينه تقريبا غير في الكوزينة. هذا ما كان. هنا جيت كنوريكم داكشي علاش قلت لكم ما كتكونش عندي روينه نهائيا، لانها نتوما كيبان لكم بزاف ديال l'espace باقي خاوي عندي. هاد ال séjour خاوي مازال ما مفرش ما والو. الصالون ها هو كيف ما هو، زعما فيه السديدرات ديالو والتفريشه، يعني ما كيترون والو. هكا هي المخدات كنحاول غير نقادهم مرة مرة وصافي. غتبان لكم حتى التلفازه مازال ما ركبناهاش. مازال ما وصلت الوقيته حتى هي ديالها. صافي هزيت هذا المصحف ديالي اللي كنقرا فيه ليتقبل في الوقيته ديال السحور. هذا ما كان. هنا جيت نوريكم، شوفوا الشرجم كيولا بالتراب مع ما كناش في الدار، راكم عارفين كنا في الدار عند والديا، ودابا ملي جينا للدار كل مرة كنحاول نقي حاجة. وحتى الشتا الصراحة دارت خدمتها. ايوا نعاودو نرجعو عاوتاني للكوزينه. راه كي شفتوا معايا ما عنديش بزاف الروينه في الدار. هنايا خلطت بغرير، الموني ديال اليوم ديال الفطور درت فيه بغرير. صراحة انا من الناس اللي كيعجبني ناكل بغرير في رمضان، كيعجبني بزاف بزاف، وداكشي علاش قلت ضروري نديرو عاوتاني اليوم. هاد المرة درتو غير بالسميده، الصراحة جا غزال بزاف. البنات هاد البغرير ما درتش فيه الفرص نهائيا، خديت خلاط راه شفتوني طحنت فيه، ها هو درت فيه 3 الكيسان ديال السميده، 4 الكيسان ديال الماء، ها هو الكاس باش عبرت، 4 الكيسان ديال الماء، 3 الكيسان ديال السميده، معلقه ديال خميره الحلويات، 2 خمارات ديال الحلوة، شوية ديال السكر سنيده، وقبيصه الملحة. طحنت كلشي في خطره باستثناء الخميره ديال الحلويات خليتها هي الاخرى عاد طحنتها. صافي مباشرة زدت كنطيب فيه، ما فيهش نقطة د الفرص نهائيا. هاد المرة تشهيت نديرو بالسميده. هانتوما شوفوا تبارك الله ما شاء الله البغرير كيف كيجي، راه ساهل غير. وكان المقله خصها تكون ما كتلصقش، تكون المقله ما نطيبوش فيها البيض ولا الكريب ولا بانكيك ولا شي حاجة، تكون خاصة غير بالبغرير. بحال دابا انا هذه كنخليها غير البغرير. هنايا البغرير ها هو حدايا كيطيب، وغندوز نعمر هذوك les fonds de quiche. صراحة غير شريتهم، وهنايا بقات ليا الحشوه صايبت بها البسيطلات وشاط ليا، غادي نزيد عليها الزيتون، نشوف شنو اخر نزيد عليها، فرماج شي حاجة، ونخلط l'appareil ونعمرهم بها هكا باش ما تطيحش. صافي ها هما les quiches ستفتهم هنا. هاد الحشوه زدت عليها شوية ديال الزيتون بيضة، غادي ندير واحد شوية ديال ال moutarde à l'ancienne، نخلط كلشي ونعمر به، وندير شوية ديال ال fromage râpé من الفوق. ها هما les quiches عمرتهم صافي ساليتهم. الكيكه ان شاء الله راه غادي نكملها وغادي نصورها معكم. بغرير حتى هو ها هو واجد، عرفتو جا رائع جا غزال، شوفوا مخرج، وكي قلت لكم ما فيهش كاع ال force نهائيا. ها شوفوا كيجي محمر. صافي دابا بقات باقي العصير حتى ديك الساعات، وحنا راه ضروري كنديروا العشاء. عندي في العشاء الحوت وعندي خضيره sautée. صافي هذا ما كان. وهنايا جيت نصايب هاد la soupe اولا الشوربة ديال القرعة الخضراء مع البطاطا، صراحة كتجي لذيذة بزاف. هنا خديت غير 2 حبات ديال البطاطا قطعتهم، 2 دريصات ديال الثومه، ديروا ضماد البنانه ما لقيتهاش متوفرة عندي، درت غير هاد ضويمه ديال الربيع وصافي. وخديت 4 الحبات ديال ال courgette كبار، غسلتهم قطعتهم هكا طريفات. صافي كنديروهم في واحد الطنجره، من بعد كان نضيفوا المليحه والبزار وسكنجبير فقط. هادو هما التوابل اللي كنحتاجو، لا اقل ولا اكثر. انا ملي كتكون عندي ضامه ديال البنه باي نكهة بغيتوها ما كنديرش الملحة كاع نهائيا، يعني كندير غير سكنجبير البزار الثومه وكندير ضامه ديال البنه. كتجي لذيذة، من اروع واسهل الشوربات اللي ممكن انكم تحضروهم صراحة حتى الدقيقة 90، لانها كتوجد دغيا دغيا وكتجي زوينة بزاف. وصافي غادي ندير دابا الطنجره فوق البوطه، غادي ندير ليها شوية ديال الزيت البلدية، ما كانتش متوفرة ديروا غير الزيت العادية مع طريف ديال الزبدة، راه كيزيد يعطيها واحد اللذة زوينة. ونقليوها مزيان مزيان باش هكا تجينا بنينه اكثر واكثر. وصافي هنا راه مكملة الشغلات ديالي، دايرة في ديك الطنجره البطاطا باش نسلقها لان عندي اللوبيا مسلوقة، هكا باش ندير خضيره sautée كما قلت لكم العشاء. وغادي ندوز هنايا باش نطرب الكريمة اللي غادي ندير فوق الكيك. هنايا درت علبة ديال ال crème chantilly، ما درتش السكر لانها صراحة كتكون حلوة بزاف، استعملت انا الماركة ديال هولالا، ودرت معها الجبن وشوية ديال نيستلي وطربت كلشي مزيان. هنايا فوق الكيك درت هذيك الطبقة ديال الكريمة اللي صيبت، ودرت طبقه اخرى ديال الكاناش، وصافي درتها هكا في الثلاجة باش تبرد. وهاني دابا ضمنت فطيري كلشي تقريبا مرصياه كلشي هو هذاك. ايوا هنا دزت نقد هاد السخيره هادي اللي خاصها ترجع لبلاصتها، جابها مول الدار. غادي نقاد كل حاجة بلاصتها. جاب ليا الجلبانه، البيض صراحة هاد الايامات في السوق رخيص، بلاطو ب30 درهم ما شاء الله. الناس كيهزو غير ب3 ب4 ديال البلاطوات، لقاوها فرصة. وصراحة راه ما كيهمش انه واش كبير واش زعما، كيبان ليا انا مزيان. déjà شريت البلاطو ب30 درهم نيت في نفس البلاصة وعجبني، ما خايبش ما خاسر ما بيه حتى شي حاجة. فقلت علاش لا، ورمضان هذا الناس كيستهلكوا البيض بزاف وهادشي اللي كاين. رجعت كل حاجة لبلاصتها، نحاول نقد كل حاجة. هنا غيبان لكم الليمون ما كنغسلوش انا حيت ما دايراش في الثلاجة غير على برا. صافي استفدت كل حاجة بلاصتها. هنايا التمر عندي واحد الكمية دايرها في الثلاجة، واحد الكمية خليتها غير هنايا قريبه. وغادي ندير هاد الفخومبواز هذا في نحيدو من هاد البواطات ديالهم حيت كيكونوا متقبين، كيطلقوا في الماء ديالهم في الثلاجة. غنديرهم هكا في بواطه اللي احسن يكونوا كيتسدوا مزيان، منها ما يشموش الريحة ديال الماكلة الاخرى اللي في الثلاجة، ومنها هكا باش نحافظ عليهم اكثر. انا الصراحة الفخومبواز ما كنغسلوش نهائيا حيت راه دغيا دغيا كيخسر. صافي سديت عليه هكا حتى نشوف فاش غادي نستعملو. صراحة غادي نحتاجو سواء هكا الا درنا salade fruits ولا نزين به هكا les cakes. وهادشي اللي كاين. بالنسبة للبيض درت واحد الكمية في الثلاجة وواحد الكمية خليتها غير هنايا فوق سطح العمل، لاننا كيف قلت لكم راه كنحتاجوه بزاف بزاف بشكل يومي، يعني راه ما غادي يخسر ما والو. وخلاص انا دائما كندير هذه القضية، ديما كنخلي واحد الكمية غير هكا على برا. ملي كنبغي ندير شي كيك ولا هذا كيكون زعما ما باردش، فهذا ما كان. هنايا la soupe جيت نطحنها، خليتها اكيد تبردات وطحنتها غير هكا في هذا الخلاط. ممكن تطحنوها في هذيك la girafe على حسب اللي متوفر عندكم. درت فيها قطع ديال ال fromage، ديروا ال fromage اولا ديروا الكريمة، يعني على حسب اللي متوفر عندكم باش تعطيها غير اللذة. صافي كنجمع هنا روينتي، غادي نرجعها لنفس الطنجره هكا باش منين نبغي نسخنها حتى لاخر لحظة. يعني دابا راه واجدة عندي، ما تحتاج نضيف لها حتى شي اضافه. جمعت روينتي، غسلت ميعناتي، صبنت دوك les torchons اللي شفتو معايا غير بيدي هكا باش من ورا الفطور ان شاء الله يكون الشغل ساهل. les quiches ها هما وجدوا، شوفوهم كي جاو، صراحة جاو رائعين. ايوا غادي ندوز دابا باش نوجد الطبيله، ما بقى والو بالسلامة. ومزيان اننا نوجدوا الطبيله واحد نص ساعة على الاقل قبل، كنجلسوا نتصنتوا فيها لعظامنا وبحال قلتو كنرتاحوا شوية من الكوزينة. هذا ما كان، حيت باقي كتبعنا تماره اخرى. الله يجعلنا كلنا هذا العمل اللي كنديرو في ميزان حسناتنا، راه حتى شي حاجة ما ضايعة عند الله. هاد الوقيف اللي كنوقفوا في الكوزينة باش كان. نفطروا العائلة ديالنا وكنصايبوا لهم هكا وجبات ونضربوا معاهم تماره. فراه الله يتقبل منا كاملين، كلنا فعلا كنضربوا تماره. الله يعين ويعاون كل وحده، ماشي سهلة فعلا، لان كيبغي الانسان يستغل هاد رمضان هذا احسن استغلال، ولان الوقت صراحة كدوز طايره تبارك الله ما شاء الله. ايوا هادشي اللي كاين. غنبدا نوجد في الطبيله ديالي وهانتوما معايا. حطيت البغرير، حطيت هادوك les quiches، حطيت اللي قسم الله. كل واحد كيمشي اكيد على قد الجهد ديالو وقد المستطاع، وكل واحد كياكل ولا كيحضر الوجبات اللي هما كيتستهلكوا وكيبغيوها عائلته. كنحاولوا نفرحوهم في هذا الشهر الكريم، لان رمضان كيجي من العام للعام، شهر تبارك الله كيدوز طاير. كنحاولوا نوفقوا فيه ما بين كل شيء، ما بين هكا نديروا طبيلات زوينين نفرحوا بهم العائلات ديالنا ووليداتنا، ونحسوا بهاد اللمة وهاد الاجواء الرائعة الصراحة اللي كتبقى ذكريات زوينة. واكيد العبادة، حتى العبادة راه ما كنساوهاش، كنديروها وفي وقتها. والله يتقبل منا ومنكم يا ربي صالح الاعمال، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. هنا جيت غير كنوريكم la soupe جات لذيذة بزاف. مشيت صليت التراويح الله يقبل، عرفتو كاينه الشتيوه سبحان الله. غير خرجنا من الجامع يبان لكم من الزيف ديالي انه منقط فيه نقيطات ديال الشتيوه. الرجال اللي كيصليو على برا هربوا باش كنا داخلين دايرين حصيره على برا، ملي خرجنا ما بقاوش طاروا. هادشي اللي كاين هاد العام صراحة رمضان جا بالخير ديالو، شتيوه الحمد لله في المغرب كامل. شوفوا انا مشيت للجامع بالتكباط هاد العام، ما كاينش العباية وسميتو العباية والشال ديالها والمسائل والاناقه ديال العبايات، لا كاين تكباط حيت كاين البرد، كاين تقاشر غلاض، ما كاين غير البرودة. فهادشي اللي كاين. ايوا يلاه ودابا عاد غادي نمشي نصايب كويس ديال القهوة ونشارك معكم الكيكه ترند اللي بارطاجيت معكم. شتي وليت لكم ما شاء الله. شوف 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 تبارك الله، الله يعطيها علينا على قد المثال. الجو كتحسوا به نقي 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 فريش لمسيناتو. ها هي الحليوه ديالي الترند، جينا دابا من ورا الصلاة ناكلوها نشربوها هكا القهوة. انا كيعجبني ندير قهوة من ورا الصلاة التراويح. كاين اللي كيدير اتاي، صراحة كل واحد اش كيبغي. اتاي حنا مع كنحطوه عند الفطور، فداك الشيء علاش كنبغي هكا كويس ديال القهوة. ايوا شوفوا ليا الكيكه كيفاش جات، صراحة جات زوينة بزاف. المهم ضروري تجربوها، راه خليتها لكم، خليت لكم فيديو في الانستغرام. راه ديما كنقول لكم راه الا مشيتوا للصفحه عندي في الانستغرام غتلقاو وصفات اللي كندير منهم غير لقطات في اليوتيوب وكنشاركهم معكم في انستغرام وفي تيك توك بالتفصيل الممل. انا غادي نعاود نحط لكم السمية ديال la page ديالي في انستغرام. وحتى لهنا كنكون وصلت معكم للنهاية ديال الفيديو. كنقول لكم ما تنساونيش من تشجيعاتكم تعليقاتكم، وتبارطاجيو الفيديو اكيد مع اهلكم وحبابكم وصحابكم، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم. واحسن حاجة نختم معاكم بها الفيديو اكيد هو قراءة القران، غير باش هكا نذكروا بعضياتنا، ما نساوش كلنا نشجعوا بعضياتنا، وما نساوش نحاولوا نختموه ان شاء الله. كاينين تبارك الله ما شاء الله ناس كيختموه 2 3، كل واحد القدرة ديالو، كل واحد يمشي على المستطاع ديالو، لا يكلف الله نفسا الا وسعها. ويا ربي تقبل منا كاملين.